نزل شوي الهولي. طبعا هذا ابو الهدوء، هذا ابو الهدوء تو كان يهز هدوء. امانه الوحيد اللي مهز، الوحيد اللي مهز هو ابو الهيل، امانه الوحيد اللي مهز. يلا حبايبي.